አርዕስተ ዜና ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ተነጻጻሪ ሰላም ዝያዳን ክዓምቕ ክስራሕ ኢሎም ፕሬዝደንት ታደሰ ወረደ በከተማ ኮረም በመሰረት ስርዓተ ትምህርት ትግራይ ከይድ መምሃር ምስትምሃር ይሳለጥ ነው። ሕማም ፌስቱላን ሙልቆ ማህፀንን ሚእታዊ ከም ዝወሰኸ ተገሊጹ። ዋጋ ነዳዲ ዓለም ብክልተ ሚእታዊ ቀኒሱ ተባሂሉ። ሰላም ጥዕና ሃበልና ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ቴሌቪዥን ትግራይ ንሰዓት ሓደ ዝሓዝናይ ዕለታዊ ዜናታት ሒዝና ቀሪብና ኣለና። ዜናታት ሰዓት ብምራሕ ኣነ ተኽልቲ ክፍለ ብመዳይ ምልክት ቋንቋ ሰሎምን ሃይሉ ምስ መላእ ሶምያ ስቱድዮ ቴሌቪዥን ትግራይ ብምዃን ሓቢርናኩም ጻኒሕት ክንገብር ኢና። ክሳብ መወዳእታ ምሳና ጸኒሕኩም ክትከታተሉ ድማ ዕድመና እዩ። ፈለማ ግን ሓፀርቲ ዜናታት ዝዕለት እዩ ናባኹም ክቐርብ ሃፍቲ ገብሩ ድማ ሒዝልና ክቐርብ እዩ። ሓቢርና ንከታተል። يمسكن أتغلتي سلام طعنا هذا اللي يزخوركم تملكتنا نزعلت زيز حرنايم حتصرت زيناتات حيزة قريبة لخون مكتتالكم يعدم أب بيت مازاجا كتما عبي عد زر زلو زي معري محدران أب استود دبس سركن باللعن كي سجاجر تخرت يبكاك سرحلو كم زجبا بيت مخرتا كتما أتحساسي بوم كل أي زبن مبلغ 3 شعنتن جوبا بيت مخري كتما عبي عدي أب استسالت اللوان أب بيت مازاجات كتما زرعي زلو زي معري محدرة نبلعن سركن برز خفت بمخانو أبالات بيت مخرن من محدرن تقرأتي بوم كسر حلو كم زقباء تجليزهم كنتبا كتما عبي عدي أيت تخلي تسفاي أب بيت مازاجات كتما زرعي زلو كفتات مريحنة معرين بسركن بلعن استطرطرو أكلات أب تحت حقي وعلم قدايم بحقي الرقم هلاو أبريهم بيت مخرين مفتسم مدبات كل تشحن 10 شمونتن آمة تمرت أستات 152 مليون بر بمصداق غباء أزازيمو كبل ريبورترنا نغوسا ماره صبسيبو أب كتما عداغا حموس كاب منغست دنمارك بسترخبه 76 مليون بر حجز بحيل حيز سرح بروجكت مستماي تمريهم تيستمر بروجكت مستماي بمعالتين شمونت ساعات أقلقلوت كم زهبن نلعلي 30 حبرة سبت تتكامي كم زقبر دما أبت وان تحبيرهم بمتحبار بيرو ماين إنرجين تقراين تكال مدحن هسانات يونيسيفن كاب منغست دنمارك بسترغبه 76 مليون بر حجز بحيلس حيز سرح بروجكت مستماي أب كتما عداغا حموس تمريهم حلافي بيرو ماين إنرجين تقراي أيت تخلاي قبر مدن كم منغستي حيل سولار بمتتتاو زلو صقم حيل مبراتن مفتاح يسرح كم زلون تيستمرق بروجكت مستماي اب تግራይ ካብ ዝተኣታተው ብፀሓይ ዝሰርሑ ፕሮጀክታት እትዛዓበየ ኢሎም ነቲ ጀኖሳይዳዊ ኩናት ስዒቡ ኣብ ኣገልግሎት ትካላት ማይ ብዝበፅሐ ዕንወት ሽፋን መስተማይ ትግራይ ናብ 15 ሚእታዊ ወሪዱ ምንባሩ ዝገለጹ እቶም ሓላፊ ድሕሪ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብዝተረኸቡ ሓገዛት ናብ 40 ሚእታዊ በፂሑሎ ኢሎም نزي دما تكال مدحن هسانات شفان مستماي تقراين خعبي زسرحهم زلو بروجكتات أمسكينهم توكاليت يونيسيف ميسي ماركو كاغوشيما بوغنن عديتات تخبابي ماي نمر كابز خدو زنبرار رحقت كاب مفتاح بتوساقي كوتاباو تسقم تخبابي اب مفتاح لعل الجام اللويلن كم سبساب مسارحتنا جنت كحصي محبر دكانستيو تجراي مسي UNFPA بمتحببار مسرتاوي كالت سفيت هالليون بستفلالي تسقمات ناب سرح زياتوا حدميتي دكانستيو تو ديبنا بسرح كاتوا زخل سلطنات هبلام تتكم تتعدل زخونا دكانستيو زنبرن كالت نمعباي نشدش تمعالتتات سلطنا كمزو سدان نزلون تسقم كمزفتح لن تسويت ألن نايلن زن دكانستيو كاب جابان امباسي بسترخب حجز سلطنا كاب موساد بتوساقي 22 زمناوي ناي سفيت ماشينات بحجز كم ستوهابن اب UNFPA تحباباريت بروجكت ويزرو فانتو دستا جليزن
አዶ መንበር ማህበር ደቂ አንስትዮ ትግራይ ወይዘሮ አበባ ኃይለ ብግደን እተን ደቂ አንስትዮ ስልጠነን ምዛዘማ በብውዳበን ዘመናዊ ማሽናት ስፌት ከም ዝወሃበን ገሊጸን ከም ጸብጻብ ሸዊት ሙሉዓለም ካብ ወጻይ معرفو نفرتي كارتوم أب دروم جمار بررا متقعتي درون تفصيمو بسنك كوينات نلعلي كل تعامتات كاب سراح وصا كوينو زصنحه معرفو نفرتي كارتوم داغماي زبيتاو برراتات كجمر حيدت ساعات اب استرفل اوان متقعتي درون كم استفصمه معكنات زينا السودان جليصن سودان تريبون حدا ابال صطتا سودان تقيسو كم زصبصبو صره نفرتي سراويت سودان بوزحات درونات كوان تعاغتو متقعتي كم استفصملو ارغاغيصوم متن صعبي نايت متقعت جن زرزر حبريتا اي هبن سودان تريبون ابتخباب زركبو مسخاقر عيني دمص درون مسمعوم صعيبو كاب صره نفرتي تكوس حوي كم زرايون فنجرا كم زسمعون حبيروم وشت قصري نايت معرفو نفرت دما ناب سماي تكوس تكي استكخ تكي كم ستر اي غليصوم كبل بي بي سي صبصيبوم بجنرال البرهان زمرح حيل مكلخال السودان ابزحا كبابتا السودان مقصارو صعيبو ابتي زحلفه ورح السنه حدوش قدماي منستر مزيزو نتهاجر نمرغغا ابز سرحو لوان عطوق حيلي دعم سريع بزكايدوم تدغاغام متقعتتا درون سودان مليئه كترغاغا كم زي كالتن استفلالي معكنا زينا عالم يملاختهم نلعلي كل تعامتات اب منغو سراويت مكلخال السودانن عطوق حيلي دعم سريع استخايد كوينات حدحد كاب زوبا معراب تግራይ ናብ ሱዳን ዝተሰደዱ ተጋሩውን ስጋት ድሕንነት ከም ዝኾኖም ዝፍለጥ እዩ ኣብ ለንደን ኣብ ዝርከብ ሆስፒታል ዓይኒ ሙርፊልድስ ኣብ 5 ሕሙማት ብማይክሮቺፕ ዝተደገፈ ሕክምና መጥባሕቲ ዓይኒ ውጽኢታው ኮይኑ مرأي استسألن زنبرا قال 7 عامت شيلا إيرفاين بتحكمنا تكنولوجي كم ببان كصحفان كم زخالا بي بي سي صبتيبوم تن مرأي استسألن بعل تسقعد من استجبر لن حكمنا تأمرن زجر من مخانو جليسن زي حدش تكنولوجي مسعد مستأساسرة عين صورنت زلوم سباتن أب إنجليز بس أجم نستطيعوا على 350 شح سبات تسفاز مخانو صب بي بي سي ملاقت تحكمنا كند رقاف صغري زاكل نشتي متن زلو خوينو 2 ملم زعقنا فوتو فولتيك مايكرو تشيب اب دحريت عيني اب زركب رتينا بمئتاو زتغبر حكمنا يوم بزيدما اتوم صغم زلوم سبات اب وشطو بستسرحه فيديو كاميرا زلو منصر تدغيفوم اب وشط عيني ناب استقمطه تشيبن اب جوباس تسكمت نشتو بروسيسورن مسلتات كفليون كمببون يحجز نتيفة نزمرحة أب لندن أب زركب هوسبيتال عيني مورفيلدس حكيم متبحت عيني مهدي موكي اتمهزو مسرتاو اللوت زمتسن هيوت زغيرن تكنولوجي مخانو بي بي سي غاليزوم أب حموشت هاجرات أوروبا 38 مرأيستس أنومن أب كاليفورنيا زمدبرو بايوتويك ساينس كورب أب تستخايد فتن حكمنا تساتيفوم يوم نصب أب بي بي سي توكيسو مسارحتنا ويان تبزونه كم زوادو حصرت زيناتات زعلت زيوم نيرم سلت مكتالكم كبرت يابلنا حزينا بمسارحتي اتاخل تخلق ملسكم سلام حصرت زيناتات تخاتيلنا تمليسنا زخبركم تملكتنا حزدما بزرزرنا بنريم صبصبات كنسجر بيرو تمرت تግራይ ኣብ ዘመነ ትምርቲ 2017 ብሉጽ ውጽኢት ንዘመዝገቡ 156 ተምሃሮ 12 ክፍሊ 1.4 ሚልዮን ብር መተባብዒ ሽልማት ሂቡ መራው ተስፋይ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ኣብ 2017 ዓመተ ምህረት ብሉጽ ውጽኢት ንዘመዝገቡ ተምሃሮ 12 ክፍሊ ኣተባቢዑም ተሸለምቲ ተምሃሮ 12 ክፍሊ ዝበለጸ ውጽኢት ኣመዝጊቦም ናብ ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ ከኣቱ ዝኽኣሉ ትምህርቶም ብግቡእ ስለ ዝከታተሉን ስለ ዘጽንዑን ከም ዝኾኑ ኣገንዚቦም ክነጽንዕ ከለና ቅድመ ወርሕ ጀሚርና ስለ
مصنعات نجمر أو رأس خالك أنح زفلتات قديتا understanding يوم محازي خواني لدلي كاو زوجني لهم خلايت هاي تقمنيو always أب ماتريك لما تطيعكتات always direct يخوني لما تقولنا عم فت كأير لما تطيعك إيميل سنك هلي كادم understanding is the key point مالتي نتمهار خلف وزدلي نحاوسو خنصعرني هنا تقرأنا زحشخنا درجة خنا صحن كأننا زر أزلو تسفى مقراصات ناب تمرت زوريا اخترف خلني وإزل هناك experience ياو instead of whole text book مشفان حتى يعني بما بتحطه مسارات لافت text book خيدا explanation نارو خيلا تنعنيرة رئيس خاك فلاسف كمرامر chance كتهوني كازي زحاديو خلاي نقرمو consistence للو مزنعتله تخونه بيست كالو من قدتاتينا ولدي ولصات تمهارو بقدوم تمهارو زحاش وصيت خمس جوو كتتلن دقفن قدا ولدي عزز مخانو أبريهم ያው ሰዓታ በአግባቡ አምጥቃም ተጽዕኖ አብዘይ ምፍጣር አብገዛ ተጽዕኖ አብዘይ ምፍጣር ዘድሊ ማቴሪያላት አመቀራብ እዚኦም ዝመሰሉ ነገራት ደገፍ ስለንገብረላ ከምቲ ነገር ኮና ይባዕላ ጥንካሬውን ወሲኻትሉ ደረጃ እዚ ዝዓውት እዚ ከተምጽኽ ኢላ ማለት እዩ ናይ ወለዲ ጻዕሪ ህልዩ ግን ተፈጥራውን ታውልዓ ጎዝ ያ በቃ ናይ ምክትታል እንትና ጽቡቅ እዩ በቃ ኤሌመንታሪ ግን አቱ አይሚን መዋዕለ ህፃናት ኮይናሲ ቆልዓ ሃጢጹና በዲኡ ገለ ይጎይዶ ንሳ ግን በቃ ታ ሚስሃበታ የበሰራ ከይሰራ ይሻይሰት بفلتاتن سنة مقبارن سهانة تمهراين مفراي قدام محبرساب تمرتي كم تقلب زغالسوم حلافي بيرو تمرتي تقراي دكتور كيروس قعوش توم تشلمتي تمهارو ببركي وصيتهم مسرت عبسلسة بمخفال كابي شومن تشحبر كساب 10 تخلت شحبر نفس وكف شلمات كم ديستبركتلهم اغنزيبهم بحري انت تاوقينات مبل ساساي زور نكايدو زلنا شلمات بلوصات تمهارو 10 تخلت خفلي ابزلهم عمد 54 دق انستيو زركبهم 156 تمهارو بسلسته بركي زشلمو انتخنو تمهارون زحاشه متن زحلفا اويته تمرتون نايفط سيرتيفيكيت كبركتلني تمهارنا بب عمتو نغبرو زلنا شلمات بريزيدنت بلوصነት ወይ بريزيدنت ኤክሰለንስ አዋርድ ሽልማትና ፍልጠን እውን አካል እዚ ናይ ትምህርቲ ሕውየትን ዳግመ ህንፀትን ስራሕትና እዩ ማሕበራውን ቁጠባውን ጸገማት ተጻዊረን ብሉጽ ውጽኢት ንዘምጻ ደቂ አንስትዮ ተምሃሮ 12 ክፍሊ ቢሮ ጉዳይ ደቂ አንስትዮ ሽልማት ገንዘብ ከም ዝሃበ ሓላፊት እቲ ቢሮ ወይዘሮ ኪሮስ ሓጎስ ገሊጸን እዚ ዝወሃብ ሽልማት ኣብዚ ንውልቅኹም ጥራሕ ኣይኮነን ነቶም ካልኦት ትስዕብኹም ተምሃሮውን ሓደራውን ኢኹም ትሽከሙ ዘለኹም ንቅድሚቱን ብዝሓሸ ውጽኢትን ብዝሓሸ ለውጥን ዓቕምን ንትግራይ ክትኮዱ حدراهم بمشكامي أبا كلتشحن 17 عام تمرت ببزحي تمهارو 12 خفلين زحلفا أبيات تمرتون أفلطو شلمات تبركيتلن بريزيدنت غيزياو ممحدار تግራይ ታደሰ ወረደ እትሕዚ ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ተነጻጻሪ ሰላም ዝያዳን ከዓምቕ ግዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ዝከኣሉ ከም ዝሰርሕ ገሊጾም እቶም ፕሬዚደንት ነዚ ዝበሉ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ 12 ክፍሊ ተፈቲኖም ብሉጽ ውጽኢት ንዘመዝገቡ ተምሃሮ መበረታትዕ ሽልማት ኣብ ዝሃበሉ መድረኽ ተረኺቦም ኣብ ዘመሓላለፉ መልእኽቲ መራዊ ተስፋይ ዋዲዱ ሃይለ ሚካኤል ገሰሰ ድማ ከም ስዑ ቀርቡ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ኣብ 2017 ዓ.ም ብሉጽ ውጽኢት ንዘመዝገቡ ተምሃሮ ንምትብባዕ ኣብ ዘዳለዉ መድረኽ ተረኺቦም ንብሉጻት ተምሃሮ መተባብዒ ሽልማት ዝሃቡ ፕሬዚደንት ጊዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣብ ትግራይ ተነጻጻሪ ሰላም ንክቕጽል ከም መንግስቲ ፍሉይ ትኹረት ተገይሩ ከም ዝስራሕ ኣረጋጊጾም ኣጣል ዓመት ክንዲ ዝከኣል ተነጻጻሪ ሰላም ዝቕጽለሉ ኩነታት ክንጻዕሪና ከም መንግስቲ መጠን እቲ ብዚ ኩነታትና ተኣሳሲሩ ወዘተናና ነትዘሎ ክንቕበል ንግደት ዘለና ድማ ኣብኡ ከይንነብር ድማ ጥንቃቄ ክንገብር ኣለና ልምዓት ትግራይ ዝረጋገጽ ብዝለምዐ ሓይሊ ሰብ እዩ ዝበሉ ፕሬዚደንት ታደሰ ወረደ ብሉጽ ተምሃሮ ኣብ ምፍራይ ዘሎ ጅማሮ ተጠናኺሩ ክቕጽል ብትኹረት ክስራሕ ኣገንዚቦም ንሕና ተጋሩ ተዋና ተስፋና ኣብ በዝሕና እውን ኣይኮነን ኣብ ዓይነትና ድማ ብትምህርቲ እዩ ዝፍጠር ብናይ ሰብ ሓይሊ ልምዓት እዩ ዝፍጠርና ኣብቲ ዋና ተስፋና ኢና ሕዚ ንሻላለም ዘለናና ሕዚ እውን እቲ ናይ ፈተና ውፅኢት ንርኢ ዘለና ናብ ዘበራታትዕ እንተኾነ እውን ንተጋሩ ንዓና ንትግራይ ግን ገና ብዙሕ ክንሰርሕ ከም ዘለና እዩ ዘርእየና ስለዚ ሕዚ ዝተሸለሙ ጽቡቕ ሕዚ ዘሎ ውፅኢት ብጣዕሚ ጽቡቕ
قصال جن بزح كنسرح خمسة لنا دما زرعنا يكون ትግራይ ፍሉይ ካልኣይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ኣብ ምጥያሽ ከም ሃገር መርኣያ ኮይና እንተብቅዕ ሕዚ ንድሕሪት ዝተመለሰትሉ ኩነታት ከም ዘሎ ተፈሊጡ ኣብዚ መዳይ ዝተጀመሩ ፕሮጀክታት ተጠናኺሮም ክቕፅሉ ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረደ ኣተሓሳሲቦም ኣላሚኖ ጀመርቲና ኣብ ብዙሕ ጀመርቲ እንዲና ዘለ ተጋሩ ኣብቲ ሓዳር ቤት ትምህርቲ ውፅኢታዊ እዩ ዘሎ 100% ምሕላፋዊ እዩ ዘሎ ከምቲ ዳታ ዝቐርብ ኣላሚኖ ዝበሃል ኮንሰፕት እዚ ጀመርቲ ንሕና ኢና ትግራይና ንኻልኦት ፅቡቅ ምዃነ ረዲእና እውን ንሱ እዮም ዘባዝሑ ኣብ ኦሮምያ ክንደይ በዝሑ ከም ዘሎ ሪኢኹም ኣለዎም ኣምሓራ እውን ዝተወሰና ኣብ ካሊእ እኮ ይነበረን ኣብ ካሊእ እውን ሓንቲ ክሳብ ዛዕና ወለቢሎም ወል ዘቤስ ተምሃራይ ዘኽትኮ ተለን ዝመሃረለን ቤት ትምህርቲ እየን ተንቲ ድየ ዝጀመረን ፕሮጀክታት ቀልጢፍና ክንውድእ ኣለና ራያ ዩኒቨርሲቲ ዝጀመረን ካልኦት ዩኒቨርሲቲታት ክትውስኽዎን ኣለኩም ኣብ ውልቀን መንግስታውን ኣብያተ ትምህርቲ ብሉፃት ተምሃሮ ኣብ ምፍራይ ዘሎ ኣፈላላይ ንምፅባብ ፍሉይ ትኹረት ሂብኻ ምስራሕ ከም ዘድሊ ዘርኢ ምዃኑ ድማ ፕሬዚዳንት ታደሰ ወረደ ኣረድዮም ናይ ግልን ፓብሊክን ኣብ ዘሕልፎ ማዕረ ኣይኮነን ብታሪክ ግን ትዝበዝሕ ብጣዕሚ ንፉዕ ተምሃራይ ዝርከበለን ኣብ ፓብሊክ ቤት ትምህርትታት እዩ ነይሩ ብታሪክ ኣብ ፓብሊክ ቤት ትምህርትታት እዩ ታይና ኮይና ዘለና ሕዚ ንስሳቱን ክንርኢ ዘለና ይመስለኒ ተንባ ፓብሊክ ቤት ትምህርትታት ተዘይቢልና እቲ ምክንያት ዘይፈቲሕና ተዘይቢልና ተዘየለ ገንዘብ ከፊሉ ዘምሃረ ጥራሕ ዝሓልፈላ ትግራይ ናብ ዩኒቨርሲቲ ዝኣትወላ ትግራይ እንተኮይና ኣሸጋሪታ ክትኮና ተው ዘሎ ሽግራት ነብል ሕዚ እውን ተመሊሰ ናተይ ኢንተረስትን ዳታ ብደንቢ ጌርና ነብለን ናይ ውሳኔታትና ናይ ለውጢ ኣብ ለውጢ ንገብሮንን መበገሲ ተገበርና ጽቡቕ ይመስለኒ ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ ከተማ ኮረመ ዝርከባ ኣብያተ ትምህርቲ ብመሰረት ስርዓተ ትምህርቲ ትግራይ ከይዲ ምምሃር ምስትምሃር ይወሃብ ከም ዘሎ ተገሊጹ ኣብዚ መዳይ መልኪቱ ሪፖርተር ቴሌቪዥን ትግራይ ዝኾነ ተስፋይ ታደሰ ኣብታ ከተማ ሙሉእ ቀዳማይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ሙሴ ሰላም ንዝመሃሩ ተምሃሮን መምህራንን ዘራሪበሎ ተኸታቲልና ንመለስ ኣብ ከተማ ኮረም እትርከብ ሙሉእ ቀዳማይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ሙሴ ሰላም ዝመሃሩ ተምሃሮም ከይዲ ምምሃር ምስትምሃር ብቋንቋ ኣምሓርኛ ብምንባሩ ኣብ ምርዳእ ይጽገሙ ከም ዝነበሩ ይገልጹ ሕዚ ግና ብኣፍ መፍትሒ ቋንቋ ይመሃሩ ከም ዘለውን ጸገሞም ከም ዝተቃለለን ይዛረቡ ታይኩል ግዜ ዛሪና ምክንያስ ኣብ ተሳትፎታ ማለት እቱጽሪ ብጸጋም ይርከብ ማለት ሕዚ ብትግርኛ ኢና ንምሃር ዘለና ያው ብትግርኛ ትምሃር ተለና ቋንቋ ንፈልጥ ስለኾነ ላቀለለና ኢልኮለ ቋንቋታት ተቀይሩ ይኖሩ ትግርኛ ተቋርጽ ነው ትግርኛ ትምህርት እስካው ስራ ቋርጽና የነርና አይኖርናይ አማርኛ አይኖር ትምህርት አይ በአማርኛ አይገባብ ይኖር ትግርኛ ጀምርና የነና እስካው ሕዚ ተማሩ ሃሪፍና ቋንቋና ስለሆነ ዝሓለፉ ዓመታት ብዝንፈልጦ ቋንቋ በአማርኛ ኢና ንምሃር ነርና ሕዚ ግን ብዝንፈልጦ ቋንቋ ስለንምሃር ዘለና ኩልና እውን ሕጉሳት ስለስኾን ሕጉሳት ኢና ማለት መምህራን ታብ ቤት ትምህርቲ በኣፍ መፍትሒ ቋንቋ ዘይምምሃር ኣብ ብቕዓት ተምሃሮ ኣሉታዊ ጽልዋ ከም ዘለዎ ሓቢሮም ጸቕጢ ነይሩ ዝተፈላለዩ ወይ ቋንቋኻ ብባህልኻ ታውቅዕሉ ግዜ እውን ኣይነበረን ማለት ያፍተሽዑ ስለዚ ያው ዝነበረ ስርዓት መብዛሕትኡ ግዜ ያው እቲ ሰብ መብዛሕትኡ ብፍላይ ከባቢ ብትግርኛ ዝፈልጡ ኣምሓርኛ ይፈልጡ ነገር ግን ያው ኣብቲ ግድግዳው ንሪኢኹም ተኾንኩም ብትግርኛ ጽሕፈ ብሙሉእ ጠፊኡ እዩ እቲ ናይ ሃዳዊ ስርዓት ዝነበረ እቲ ብትግርኛ ጽሕፈ ግድግዳ መምህራን ዝለፍዕሉ መምርሓ ገዛ ዝነበሩ ብምሉእ እዚ ከባቢ ምቕያር ዓይነት ነገር ከምኡ ነይሩ እዩ መጽሓፍቲ እውን ከይተረፈ ኩገዲኦም ተገይሮም ናይ ትግርኛ መጽሓፍቲ መብዛሕትኡ ተምሃራይ ብትግርኛ ክመሃር ከሎ ኦልሬዲ ቋንቋኡ ስለ ዝኾነ ብኣግባቡ ይርድኦ ንሕና እውን ምሳታቶም ዘለና ርክብ ብቋንቋና ስለ ዝኾነ ብኣግባቡ ምርዳ ንገብር ለና ማለት እዩ 2015 ብኣማርኛ እዮም ልምሃሩ ነይሮም ኣብዚ ቤት ትምህርቲ እዚ ከተማ ኮረም ማለት እዩ ብኣማርኛ ይመሃሩ ነይሮም 7 ብእንግሊዝኛ ይመሃሩ ነይሮም ምንም ዓይነት ፍልጠት ኣይሓዙን ብፍላይ ኣብዚ መፍትሒ ኣፎም መናገሪኦም ቋንቋኦም ትግርኛ ስለዝኾነ ኣማርኛ ሓድሽዎም ብጣዕሚ ተደናጊሮም እዮም ነይሮም ማለት እዩ ተምሃሮ ምክትል ርእሰ መምህር ሙሉእ ቀዳማይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ሙሴ ሰላም ኣባዲ ንጉስ እዚ ዓመት ከይዲ ምምሃር ምስትምሃር ምስ ሕሉፍ 2 ዓመት እንትነጻጸር ዝሓሸ ምዃኑ ብምግላጽ ጽበት መምሃር ክፍልያን መፍታሕ መንግስትን ትካላት ገበር ሰናይን ደገፍ ክገብሩ ሓቲቶም ለዚ ኩልኩም ዘለኹም ህዝቢ ትግራይ ይኹን ገበርቲ ሰናይ ድርጅታት ይኹን ብዝተፈላለየ ምክንያታት ዛ ሙሴ ሰላም ኢዳ ዘርጋሓ ጽውለላቲ
ሓገዝ ትገብሩልና እንደሊ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ትምህርቲ ከተማ ኮረም ኣይተ መሐመድ ሐሰን ኣብዚ ዓመት ምስ ህዝቢ ብምትሕብባር ኣብ ዝሓሸ ከይዲ ምምሃር ምስትምሃር ከም ዝርከቡ ሓቢሮም ሎም ዓመት ኸዚ ክንምዝግቦ ሒዝና ነበርና ሽቶ 7643 እዩ ክሳብ ኸዚ ተመዝጊብና ግን 7534 እዩ ዳርጋ 98.6% ተመዝጊቡ ካብዚ እውን 99.3% ኣብ ምምሃር ምስትምሃር ኣትዩ ይመሃር ኣሎ እዩ ማለት ትምህርትስ በቲ ናይ ትግራይ ቢሮ ትምህርቲ ብዘውረዶ ስርዓተ ትምህርቲ መሰረት ብቋንቋኦም ቋንቋ ክንብል ተለናስ ብናይ ኣዶ ቋንቋ በትግርኛ ኣብ ቀዳማይ ብርኪ ኣብቲ ካልኣይ ብርኪ እንደገና በቲ ያው ናይ ካልኣይ ብርኪ ስርዓተ ትምህርቲ መሰረት ብኡ መሰረት ይካድሉ እዩ حمام فيستولان ملقو مهتنن ميتاوي كم زوسخ مأخل هوسبيتال فيستولا حملين مقالة قليزوم بحمام فيستولان ملقو مهتنن ستقع عديتات تحكيمن كولداي سرح كم زلو هوسبيتال حبيرلو إفريم رداي نستي سلاماوي تسفو قابل على تقرأ جنوسايد ووجه أبستخفة الأوان قلقالو تحكم الناس لزينة برا حرص قانزا تتحيزانيرا كم ساعبين دوما أبغى تولدن نحمام فيستولا خطقالعن كم استجددت تزارب بولدي حمام مقاتي مني حكمنا كلشن أساساً تمستني رشعو مولادي ساعات نيرو كاو بيبي أتيوم بوتين كاو يوم ناس زنورو نا حكمنا نوصين خالنا أو دحري نير عت معنتي كوديت وجدي قني كاو دحري رعت معنتي برأس مسوس أصحي ونوصين أداتاتي مالتي كاو دحريو حرارات معنتي ناشن تفشتلا أقاتم زراربناين عدتات بوجنن بملك ومحسن كهسيا خمس سنحن بدحر سكفتان حفرتن ناب حكمنا خمس آخم زي كألان يقال صام هم زبلو وجيو كافزي أجنبرو زي عقتي حزننا هم زبلو كاو عشاننا يعطونا تمسينا ونا كفتنا يمسنا تمسي سكر الصحام زويل شلال ولا عقتي حزننا عدور حمام حميمة عقور جت قميت حفرة حفتال عشنات حفرة قميت جت حمام خذنا حايل بمتأجروتي حواتي خذنا إيه أبزوان استخياد مصنعتي كم زمن لخطو دما حمام فيستولان ملك ومحسنن 105 وسخن وصايو كبير سلازخونه ناس حكمنا يوهب كم زلو زغلاص دما بعلتميا قصصر الزحمام سيستر الماس تأمرين 0% بصحنا نيرنا عنا قدم طورنات مالتي دحر طورنات كن تجبر مصنعتي قلت انا 6% يلا مباركت دي ريكا لعل 100% عزفي وسيقوا له ملكو ماصن قابي شمون تشح لقنا ديتاتين ام تግራይ ያለው ተባሃይለን ተጸኒዐን ለው ማለት ነው ምልቆ ማህፀን ወልቅ ቀጠሞ በበዝሒ ላበሰኸ ይኸይድ ቅድም ጦርነት ከባቢ 20% ነይሩ ኣብዚ ድሕር ጦርነት ላብ 38 ላብ 39% ወጽሕ ለው ማለት ነው بحمام فيستولان ملقو ماهصنن استطاع عدتات تحكيمن كولدا يسرح كم زلو دما فولي مطبحتي فيستولان متحالف ماهصنن هوسبيتال حاملي المقاله دكتور ملأكو ابراهي يحبروم قدم سيلكا ماهصن موصا نيرو فزيغن نحنا كولدا زداليا علنا مطبحتي እንደገና ደማ ርክብ ብቻ ክንወልደ እንደሊ ዝብላ ሎጉን አለና ርክብ ሱሩ ቆሪበ የመብዛህት ትግራዋት ናይ ደቀልስቲዮ ሰውተን ቀሽታት እዮም በህይወት ተሃሊፎም እሳተነውን ናይ መንኩ ከዚሪኻ አንተ መነክሰ ለውና ቀረበ ሰን ከዚ ምንም ድርድር የለን ለርክብ ስለዘይድለ ሉ ደማ ይትገብሮ ይኻ ስለዚህ ሐኪም ካውን ዝወልዳለዋ መሊስካዮ ካው በመጥራህቲ ኮለዲ ገበ نأستي سلاماوي تسفون أبز هوسبيتال بستوهاوا قلقالو تحكمنا دحري 3 عامات داقم كتولد كم زخالت تقلص دحري شد شوارحي كلش ناس ترعتنا تايله كالايت الصريحه كلش ناس ترعتنا دحانو هنا كاو بدحريو دحري 3 عامات انيسه نزيا وليده بعد سلك امين ولد بدحريوس بدحري انا نزيا وليد كاو نزيا خولد كعل سيدوناي طنس صلي يمسلني كونتات غيرو زكعل كلتشحن 10 شمنتن تصاريحنا تحكمنا دحر 3 عامات ولدنا لنا قدمي 10 عاماوتي بدكتور كاترين هاملين استمزرته ماخل هوسبيتال هاملين فيستولا مقله كاب تግራይ بتوسخي كاب كللات امحران عفارن اب تحلف اوان سلام دما كاب هاجرات ايرتران سودان حاويسو باشحت زغصرا قديات الزحمام زخونه دقانستيو قلقالوت حكمنا خمزهابه نمفلاط تخايلو
زخبركم تملكتنا كابزي بمقصال صبصبات بيزنس زعلتنا نواخم كقرب دحر زحصار مسغاغري مسارحتنا الى سلاسه قربي حبرنا يغني لي أتقلتي كرات تملكتنا نسعى تدالو زيناتات بيزنس حزنا قريبنا لنا سنة صانحيت أبا كتما مقله بلعلي 25 مليون بر كابيتال زتانص SL زتباله فابريكا ጫማ ስርሑ ከም ዝጀመረ ኣፍሊጠሎም እቲ ፋብሪካ መዓልታዊ 300 ጫማ ከም ዘፍርን ሸርፎ ወጻኢ ኣብ ምዕባይ ድማ ዕዙዝ ግደ ኣለዎ ኢሎም ሰብ ዋና ትትካል ህይወት ሽበሺ ከም ሰብ ተቕርበ SL ፋብሪካ ጫማ ሓላፍነቱ ዝተወሰነ ውልቀ ማሕበር ኣብ ከተማ መቐለ ብልዕሊ 25 ሚልዮን ብር ካፒታል ዝሃነጾ ፋብሪካ ጫማ ስራሕ ከም ዝጀመረን መዓልታዊ 300 ጫማ ናይ ምፍራይ ዓቕሚ ከም ዘለዎን ጀነራል ማናጀር እቲ ትካል ምስሊ ጁንጁ ገሊጸን 我们公司注册的情况下就是注册在2500比尔 15 مليون مبقسيو نقصال ግን سفيح تأشيم سلازوخنا بروجكت تدالي الله بت بروجكت مسارات هناتاتنا رأي الناس في حوز خدوا يوم سلازي تحزي زنيها سكع سلستمي تجمع إنه مع التزم الرزلة 注册公司的时候，但是真正运行下来的话，可能远远超过这个数字。هاي كأسأل جين سكع شحن حمش تميتين سكع خلتش تجمع عند خمرتين سرح عدل سرحتني عن جزيو 5 سكع 6 خبابي سرحتني النيونا أبز قصل جن سكع حمش تميتي يخون سكع حدا شيء زخون سرحتنياتات كلنا أيام عبي عدلنا يسرح نفتر لنا نقمت ጥራቕሓ ካብ ቻይና ዝመጽእ ከም ዝኾነ ዝሓበራ ምስሊ ጁንጁ በዚ ድማ ማእኸል ዕዳጉ ትግራይ ብምግባር ናብ ጎራብቲ ሃገራት ተበጻሒ ንምግባር ዓሊሞም ይሰርሑ ምህላዎምን ብፍላይ ንትግራይ ሸርፎ ወጻኢ ኣብ ምምጻእ ዝህልዎ ረብሓ ዝለዓለ ከም ዝኾነ ይገልጻ 我们首先第一个来的话呢，是先来这里的话呢，先把这个鞋子做好，做好了以后的话呢，就会如果是在这里发展的好的情况下， ቀንዲ ዕዳጋና ማእኸሉ ትግራይ ኮይኑ ናብ ከባቢ ሃገራት ዘለዋ ናብኒ ኤርትራ ይኹን ሱዳን ይኹን ብጅቡቲ ገይሩ ከዓ ናብኒ ሩዋንዳ ዩጋንዳ ኬንያ ናውታት ኣስፊሕና ክንከይድ ኢና ንደሊ እቲ ትካል ዝሐሸ ምህርቲ ዘፍሪ ምዃኑ ዝገለጻ ተን ሓላፊት ኣብ ምትእሳር ዕዳጋ ግን ጸገም ከም ዘሎ ይሕብራ 我们中国的制造的话是比较过硬的啊，然后的话呢就是说我们的质量是 OK 的，没问题的，知道吗？所以说这个大家放心。 ትሕዚ ምትእስሳር ዘሎ ብዙሕ ዘጃህር እውን ኣይኮነን ብዙሕ ተስፋ ዝህብ እውን ኣይኮነን ንቐጻላይ ግን መንግስቲ እውን እንድሕር ሓጊዙና ካልኦት ሰባት እውን በዚ ሕዚ ንገብሮ ዘለና እውን ብዙሓት ሰባት ዘይክፈልጡ ስለ ዝኽእሉ እዚ ሰሚዖም ክመፁ ይኽእሉ እዮም ኢልና ተስፋ ስለ ንገብር ብጅምላ ዝዕድጉ ተልዮም السيلنا بسنا إن نقبله مليون هنديان سلام هافتين كالوت زراربنا يوم مناسين أبتتكال عدل سراح استفتر لهم تخونهم فاينانس هاو عقمهم كاب معباي بتوساخي مويا وكالة تكون إنه كم زخالهم يزاربهم سراح بمركبة عدلن ياين كاولا إذا مويازي كبزحنا قارنا تمهرنا له ناتي سراح إذا إن ترين زل خلنا سرحتين يزلا ساعتين سريحا مكيسن وليلان صدقه حما نصبوا إن تجمعريه ويقصر جل السجاجي جل كيف تر نداره جل يصدقنا مالتي شجرت هاللي دمان مثلي أنت حلفتنا نريا مالتي لا يزني بزهر حي جيرلي كوزنا ورقنا جر كمعد دبرتي كمعد كسفر كوجاتها من أوزم ويا حيزل كوتس نا لخالي نجر على القصال الخطأ من جيرني يسرح زي مستحدش مقانا أنا اللي قفلني شو منطقيو قلك كم ماشنو تمت أنا مالتي النا بزالاي ورحي أمر اللوي بونس نيويو إن صبق صراحي يلي إتي تكال سراح كابز جمر أستاد خلت توارح زغطرن تخون كساب حزي لعلي 10 تشحج عما كم زفروي نمفلات تخايلو كرات تملكتنا عزد ما كنتات شرفوت أي كتكتاتلو عديما أنا وزيك زازم سلام
ጸብጸባት ቢዝነስ ተከታተልና ተመልስና ዝኸበርኩም ተመልከትና على توزيناتاتنا نمزام زغارينا ጸብጸባት ስፖርት ዝዕለትዩ ጸብጸባት ስፖርት ውሽጣድን ወፃን ድማ መሰራትና ሓበን ካሕሳ ሒዝልና ክቀርብ እዩ ሕዙን ጸንሕትኩም ሰና ምስ ቴሌቪዥን ትግራይ ይኹም ببزلكم كم يتصنعوا تخطاتلتنا استفعل زينة سبورت حيز غريب اللي خوف فلا ما يزعبنا زخون زعبة أتلتيكس يكابوش تعدي وردا زاتا بلوصات أتليتا زفري لما أخل كون يسرح كم زلو بروجكت أتلتيكس وردا زاتا قلي سلام تا بروجكت بحاضر وانست مسرتت خوينا سلاسة سلطنت حيزاد ما أب مسرح تركب حلف عقار كم سبك أربعين أتليتات فاسيكا تفرين حيلم دباشن سلطنت أتليتات بروجكت أتليتيكس وردا زاتان تخونم يوهبهم زلو سلطنات برتعم بمسرح بهزل على درجة نمسح رأي كم زلو وميقلسوم في الجمهور تجزين حتى رجزي وابزي خلت ورحنا سلطنا تسفاون لمقراص على ولا تاريخ مكس كعكس الخام جراس على تمكرو سنينا جزانا خدنا ون كابزل بلد سكنا محايش خدنا كنسرح جنة ناي أتلتيكس مسرحات كل نجار كمال إنه له. واي خلك زينا نسلطن بمعلتين نسلط حدث سبورت خزي كم ماتش كان مثلا خزي جمرنا هنا مسلطن هكا حملنا زحمش صار حسن السلطن خزي دحنا خزي جن لوط أمسنا كازو خاي قاصله لوط كام سيداليان لعلي تنكرن هاجر كعوتي إداليان إذا بروجكت أتلتيكس أب حصر جزء مسريتا سجنات محافة تكاتات نفرع على ما الناس رح تركب جانتا أزبلم أصل تانتها بروجكت ممراد رومامم بلوسات أتلتات سفري لما أخلك خون يسرع كم زلوا يبره استمسرت له أو خلتش عن 10 شوعتن أو حامل 10 تشدشت جميرة كاو تبقيسة أو كسب حزي ثلاثة زخون سلط أنتي عقد أمي 10 زخون تبعتيو 10 زخون دك أن استياسلت أنت اللون يوم كاو 100 متر كسب 800 متر أبتي ما يجوز تخيل تساتفنا هنا صبغ زخون أنت نيرو جن بزبل سقع حزي أو تساتفنا له ولا أو درجات استخاتت قول على الناية أبتم سلت أنتيس دقافن ناي بوتا ممشيشين طرح يزاد اليوم به اتخالي اسكواص ويام سبورت اب هنصات ولدو عبي بصحيت سلازلون ناتلتيكس دما اتخابي تمراص بمخانم كموردا ناب تحت وريدو ناسرح كم زركب الى سبورت وردا زاتا ممر يمانا باي يغلص كم وردانا مستم تمنسي نا سبورت امتيخا وديكا انقساقسا مغبار مس مداركت اكالات ام مسرح مست محاورسب تقلالي صبو كنتاتي زلو صبو هاهو مالتي تي ولدو تمنسي كاب زي يخون بوتا معال وصيو ناو سبورت اتيو صبو زو انقساس نخغبر كم وردا مالتي مس تولر تعاد سوهافتي يخون مس زغطم اغاطامتات مسناي حد انجوتات تاساسيركا ام مسرح بدنبي كنسرح لينا طنكرنا كنسرحنا يزبل مالتي بروجكت أتلتيكس وردا زاتم بخلتي وصوتا 3 سلطنت حيزه اب مسرح تركب بولصات تصوت كوسغرن مفرايت سرح كم زلا بروجكت كوسغري هارمن غليصالا سغاب زفرو تخاتاتيل والله أب بروجكت كوسغري هوسبيتال هارمني تحقيفهم كلتهم عقمهم كعبيلهم أبزخ المسارات وسلطنا يوسد زلو سويب صالح يوناتان آلمن قباطو تلان أب كل عدمه تحت 15 زركبو سجنات خوينهم أبز عبي بركين مبصح رأي كم زلوهم يقلصو كشنا بالتخال متن لا عقم يقبر لي طعم دسل سلطناتنا نقبر لنا أمزل فلت بسومن أرعش عنا نسرح تمرتنا لي 3 شهور نسرح لنا كاو خزي طعم دسل يسرحنا نسرح لنا بزح خزي لين كلنا نقبر بزح نيرنا لمثال همس كنترول دريبل بزح نقرنا خينا عاوت تسفين الناس كل زمان بيزك تكنيك خزي باس كي استا حجزني سبيشال تكنيك اير لاي بقى نخبل لهم خاك توقع قطات امحشو سلطنا زي حريفي او زمناو الخونه سلطنا انا نسلطن لنا زوابهم زله سلطنا كيلت كعسغري كاب ممحياش بتوسخي بسن مغبارهم مستمسغنو كخونو كم زحجزهم زغلصوتهم سغنات نقصال دما بلصات تصاوتي كعسغري مخان قنديشتهم مخانو وسيخهم يحبروا انت حوار سنه مغار بخوني يعني بعد 4 ساعات ناده ديسبلين اخالك ينوعد بتاعني او
بسنة مقار لمرنا أنا كاوز كيلو كلا كالز كيلو زك تصوع عدل أنا مترشات من تيسيو كاو هوستال هارمون كلا لا ستاني تجاوت البيت سيلم حق جالس يسرح لهم تلمنيني بقى بز تلمي برتعك سرحني تنكيرنا تمرتي تمهيرة تسريحة راحة ولا على الدرجة كويس حلوة كاوز وطي عوي درجة كرأي دقي عدمهم مسارات زجبرة سلطنة وهابهم كم زلوا زحبر دماء سلطاني بروجكت كعس أجري هوسبيتال هارموني يوناس جزائيو تحت 10 عام سنة الغنو أزياتهم جراسلوتي ننسوي مغنياتو أو اللي بيزك تكنيك سبيشال تكنيك مو سوينا نصر حمزة نقول أزياتهم جنا سنة الغنو فيزيكال فيتنس مع اندرانس منام سنة ليد اليوم مستين إحنا عبيت نصرحي أو زنصرحي زمنا والغنا لعبيت البهو سلطناتات فولي زم نقول على بهو سلطناتات دما أو جراسلوت تمسرتين عنه علامة أتا بروجكت كعس أجري دما كاب كل لهم حليفهم نهاجرهم كل زخول بولسات تتصاوتي كعس أجري مفراي مخانو اتسلطاني وسيقي زارب يو ناس قانت عويش التو برجت تتكأت سبورتنياتات أو تجري لي هنا كان تجري وطيم بإثيوبيا درجة لكيد نا بروجكت ودرات خير 5 تافي تلولت السوي أو تريم دما أكاديمي لعتي لمن قد يفتر أكاديمي تريم دما تحت 17 عام بيرا بدنا مو كالعقمه للعلى إلى خانت تا بروجكت أب استفلالو كل عدم زركبو بحفشة العلي حدا 240 سجنات بمترنا في سلطنة كعس أجري أب مهاب تركب خبرات ملكتنا زينة سبورت تلفزيون تقرأ بكتاب مكتال صنيحكم نسنا مكتال خنا مسكينة ببزل لكم بروح كذا زخبركم تملكتنا حصرتن زرزر زيناتاتن كمدما صبصوات بيزنسن سبورتن زحز علتاو زيناتاتنا وبزازيمنا سلات مكتالكم كبرت يابلنا ببزلخمو سنه غزه